فتاة كسيحة لا تستطيع المشي، وقد أحبها ابن الجيران لطيبتها ودماثة خلقها، فتقدم لخطبتها، وأسرعت الفتاة لتزف البشرى إلى أمها، ولكن الأم أجهشت بالبكاء، لأن الأطباء قالوا لها أن ابنتها إذا تزوجت فلن ترزق بأولاد، وأنها ستعيش طوال عمرها عاقرا. فقالت الأم لابنتها: يجب أن تصارح الشاب بهذه الحقيقة. فقالت الفتاة: سأصلي كل ليلة وأطلب من الله أن يمنحني أولادا. قالت لها الأم: لا تتعلقي بآمال كاذبة، لقد أكد لي طبيب الاختصاص أنك ستعيشين عاقرا، ومن السذاجة أن يكون لك طفلا. صارحي خطيبك بالحقيقة. وامتثلت البنت لنصيحة أمها، وصارحت الشاب بالأمر، ولكن الشاب أصر على الزواج منها. وبعد أن تم الزواج كانت الكسيحة تدعو الله تعالى في كل ليلة وتقول: إلهي، حرمتني من نعمة المشي، فهل يرضيك أن تحرمني من نعمة الأمومة، والتي تتمتع بها ملايين الأمهات اللاتي يمشين على أقدامهن؟ أتعطي غيري نعمتين ولا تعطيني واحدة؟ واستمرت تدعو بهذا الدعاء من أعماق قلبها مدة 14 عاما، بدون كلل ولا ملل ولا كسل ولا فتور ولا قنوط ولا يأس. وبعد هذه السنوات الطوال استجاب الله تعالى لهذه الفتاة الكسيحة، ورزقها ب3 أطفال في حمل واحد، وعاشوا جميعهم بصحة تامة. النهاية. سبحان الله وبحمده، وتبارك اسمه، وتعالى جده، ولا إله غيره. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.